السلام عليكم la famille ومرحبا بكم، فيديو جديد ونهار جديد. اليوم يا شباب انا في محطة الحافلات بيرسي. هذه يا شباب تهز اوروبا الكل، البلاصة هذه اوروبا كاملة. بسم الله، هذه البلاصة تهز اوروبا كاملة صاحبي. FlixBus، BlaBlaCar. هاني انا تو نلوج على البوس نتاعي. المهم حبيت نوريكم station كيفاش اليوم. هاي فارغة، ما فما شيء، فماش برشا حركة. يجاو معايا يجاو معايا، هاك تشوف هاي منا رابخه شوية. ترى نشوف انا ال car نتاعي، car نتاعي، car نتاعي مريقي ما زالت ما جاتش. رانا نركزوا منها، نزيد نعمل بكم دوره صغيرة. بيرسي، هذه بيرسي شباب، على المترو 6، تهز اوروبا كاملة. وكي تجي باش تطلع في البيس يدومونديك في يطلب منك معناتها بطاقة تعريف ولا passeport ولا، فهمتوا شباب؟ هاو لهنا فما قهوة، نجم تاخذ قهوة من هنا. ندخلوا ناخذ قهوة زعما. سامحني غلط، من هنا تاخذ ticket ولا تقص par internet. غلطت انا. فما التواليت غادي. المهم تاخذ يا حبيبي والله حسبتها قهوة من البعيد. انا خاطر نقص ديما par internet، ما نقصش منها. المهم او كي تهز حتى البرتغال، او كي بلا الشركات FlixBus، BlaBlaCar، وهذه الزا، او كي عاملين فيها drapeau البرتغال و drapeau اسبانيا، National Express. عسيلو هذه هي شباب محطة بيرسي. نزيد نخرج من برا نوريكم كيفاه يا خويا. تحب تبرا يبيعوا قهوة، هذه الماكينة نتاع قهوة وهذه ماكينة نتاع مشروب. هذه من برا كيفاش دلوقتي. شوفوا الشباب هنا، هذه معروفة البلاصة على الآخر، يترناو لهنا، يجيو عضلات يا لطيف. اجي شوف برشا غنا باش نقص. المهم الولاد انا طلعت هذايا، لا خلي لا passeport لا pièce d'identité لا شيء، اما العادة يطلبوا هو، فهمت؟ هذا ما طلبش، مش عارف عليه، ما يطلب من حتى حد، هذا شكله ما على بالوش، فهمت؟ المهم كما قلت لكم انا طلعنا بسيفر ميمونة ان شاء الله بالسلامة. انا خرجنا من باريس، يزي من فيديوهات باريس. هيا في الامان، كان وقفنا contrôle ولا حاجة تو نصور، ما وقفناش contrôle، عرفوا راهو الفيديو فال هنا برا. السلام.